أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنقدم لكم طريقة تصليح كونتاكتر لمكيف مركزي. في بعض المرات المكيفات نحصل صوت خارجي رنين يعني على مستوى الكونتاكتر، يعني مع المدة يحترق، يعني توقف ويحترق، يعني يصبح انه ما يدي البوبينة يعني ما تسوي صوت زي كده، وبعدين توقف عشان تشغل الكمبروسر. كما لاحظ في هذا الكونتاكتر سنقوم بالتجربة. لاحظ هذا الصوت زي كده، هذا الصوت يصدر عن الكونتاكترات في الوحدات الخارجية لمكيفات سبليتس. جميع الكونتاكترات سواء الأشكال هذه أو الأشكال المربعة كلها تحصل نفس المشكلة، فهذا الحل سنقوم بوضعه حل المشكلة بهذه الطريقة. أول شيء لحل المشكلة سنقوم بفك الكونتاكتر من الداخل. سنعيد الطريقة. كما نلاحظ فكنا بالمسامير التي تكون في القاعدة تحت، والآن سنقوم بفك البوبينة. هذه هي البوبينة. كما نلاحظ المشكل يكون على مستوى هذه الحدايد، يعني هذه بين هذه الحديدة هنا والحديدة اللي موجودة هنا في الداخل. هذه الماكنة كما نلاحظ تكون سوداء، تكون عليها صدى بسبب الرطوبة الماء أو لا، هذه بيكون هذا صدى. لازم ليش نقوم يعني بالورق الخشن، ونقوم بحك المناطق التي فيها هذا السواد على هذا المستوى، وبعدين نقوم بإعادة تركيب الرولي ونقوم بتشغيله. سنلاحظ الفرق. كما لاحظنا الآن قمنا بإرجاع الكونتاكتر وتركيبه. سنقوم بالتجربة. تمت اكسيتيشن تبع الكونتاكتر، عدم وجود أي صوت. نلاحظ اختفى الصوت. هذا هو حل لمشكل الكونتاكتر. في كونتاكترات زي هذه الاشكال زي كذا نفس الحركات. الواحد يعني بعد فك المسامير في هذا المسامير من الواجهة هنا، او سواء من الداخل واحد. وهذه هي البوبينة. ملاحظ الحلقة التي تكون على يعني تدي إشارة على البوبينة عند الاكسيتاسيون ديال البوبينة. نلاحظ في هذا الكونتاكتر، وحتى هذا الكونتاكتر نفس الحركة. لاحظ يعني حتى هو يمكن طريقة فك المسامير، وبالداخل حنجد نفس الأماكن اللي تكلمنا عليها اللي يكون فيها مستوى الرطوبة. هذه هي طريقة تصليح الكونتاكترات من أجل إزالة الصوت فيها. أرجو أن ينال بإعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك ليصلكم جديدنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة